عليكم. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع très important, non seulement pour les parents اللي عندهم déjà وليدات, mais aussi pour les jeunes d'aujourd'hui qui seront les parents de demain. كنعرفوا جميع ان l'éducation classique ديال les enfants, c'est un investissement pour les parents, وتيبغيو وليداتهم يتعلموا un maximum de choses. Mais malheureusement, هاد النظام التقليدي ولا le système classique n'enseigne pas les vrais skills ولا دوك المهارات اللي غادي يعاونوا الطفل في الحياة ديالو. وهنا كنهضر spécialement على l'éducation financière ولا التربية المالية ديال الاطفال، واللي هي كتشكل les bases pour que هذاك الطفل ديال اليوم اللي غيكون الشاب ولا الرجل ولا المراة ديال الغد، كيفاش غادي يتعامل مع المال ديالو، كيفاش غيحافظ عليه وكيفاش غادي يسيرو. وهنا غادي نهضر على واحد l'indicateur qui est très révélateur. À peu près واحد 65% ديال les jeunes اقل من 25 سنة في العالم، على حسب الدول، تيكونوا endettés ولا كيكونوا déjà التجؤوا الكريدي. علاش هاد l'âge هذا اللي مهم؟ حيت هو داك l'âge الانسان فاش تيدوز من المرحلة ديال القراية تيدوز من المرحلة ديال الخدمة ولا المرحلة ديال انه كيولي un jeune actif. وهنا لما كانش vraiment كيعرف يسير المال ديالو و il cède facilement la tentation ديال ال marketing، ديال la pression sociale، facilement كيقدر هذاك المدخول ديالو ما كيبقاش يكفاه وكيمشي ياخذ كريديات. بالنسبة للمغرب، الاحصائيات كتقول ان les jeunes اللي قل من 30 سنة déjà فيهم 27% اللي déjà واخدين كريديات، ولكن هاد النسبة انا كتبان ليا قليله، surtout لازدنا هذاك السلف ولا داك le prêt اللي كنديرو من عند la famille ديالنا ولا من عند les amis. هذا certainement غادي يرفع من هاد النسبة ديال les jeunes اللي تيكونوا التجؤوا للكريدي قبل من l'âge ديال 30 سنه. وهذا الشيء علاش التربية المالية ولا l'éducation financière كتبقى واحد le moyen préventif مهم جدا باش كنعلموا الطفل من الصغر ديالو شنو هما les bases ديال la gestion ديال داك le budget ديالو، la gestion ديال les émotions ديالو، حيت les émotions en général هما اللي كيدفعونا نشريو ونفوتو هذاك le budget ديالنا. Les spécialistes sont très clairs là-dessus. تيقول لك les bases financières عند l'enfant, elles se fixent aux alentours de 7 ans. Donc هذيك هي الفرصة باش نعلموا وليداتنا شنو هما les bases ديال la gestion financière. السؤال هنا هو كيفاش غادي ندير بطريقة عملية باش نوري وليداتي كيفاش يتعاملوا مع الفلوس في المستقبل؟ اول حاجة خصنا نشرحوا لوليداتنا بعدا منين كيجيو الفلوس. La majorité ديال les enfants كيسحابهم ان البنكه اللي كتعطي الفلوس. ما عرفتش واش طاريه لكم نتوما، mais انا mes enfants pendant plusieurs fois كانوا كيقولوا لي: maman، احتاجيتي الفلوس وصافي سيري la banque وخذي الفلوس. كيسحبت لهم ان البنكه كتفرق الفلوس فابور. Donc من هنا كتجي الفكره، كتقول له: اوليدي ولا ابنيتي، اجي نقول لك منين كتجي الفلوس. الفلوس كتقدر تكون la contrepartie ولا المقابل اولا ديال الخدمه. وهنا ما كاينش ما حسن ما ان l'enfant يشوف l'exemple قدام عينيه. Par exemple مثلا فاش تديه عند الكوافور ويحسن شعره، ولا هي تصاوب لا كانت une petite fille تقطع شعرها مثلا، وتشوفك غتخلصي le coiffeur، وديك الساعة كتقول لها: voilà، هاد السيد ولا هاد السيدة دارت واحد le travail وحنا غادي نخلصوها عليه. مثلا جا عندكم للدار un plombier, un électricien, une dame de ménage ولا شي حاجه، كتشوف هذاك le service ولا ديك الخدمة اللي خدم الاخر وكيفاش انت خلصتيه فيها. نشرحوا l'enfant aussi que l'argent ماشي ضروري كتجي غير بالخدمه، تقدر تجي تكون هي la contrepartie ولا المقابل ديال الفلوس ديالك ولا le capital ديالك، ولا الا كان عندك un bien immobilier كتقول ليه: voilà، الفلوس راه كيجيو يا اما بالخدمة يا اما ب le capital ديالك، يعني فلوس كتخدم عليك. وهنا la même chose aussi، ناخذ عاوتاني un exemple. مثلا الا كنتو كاريين، كتقول ليه: voilà، هاد الدار هادي حنا كارينها، ولكن مولاها كنعطيه واحد le montant d'argent كل شهر باش كيخلينا ساكنين في الدار. ولا لا كنتو نتوما نيت عندكم un appartement كارينو مثلا. ولا محل تجاري كارينو، كتوريه كتقول ليه هذا راه ديالنا، ولكن دابا راه حنا كارينو لهذا السيد كيستعملو وحنا كناخذوا الفلوس en contrepartie. مثلا تديه un café وغادي تشوف هذاك le gérant، غتقول ليه شتي هذاك السيد راه عنده هذا الكافي ديالو وهو كاريه، تيعطي الفلوس لمول الشي باش هو exploiter هذاك le café. Une fois هذاك الطفل تيعرف شنو هو الفلوس، منين كتجي هاد الفلوس هادي وشنو هي هاد الفلوس هادي، كدوز معاه l'étape الثانية باش تثبت عنده هذوك المفاهيم. وما كاينش محسن من اللعب ولا le jeu باش هذاك الطفل كي assimiler هاد les concepts. وهنا اختاريت لكم واحد جوج ديال الالعاب اللي انا personnellement مجرباهم، وبزاف ديال الناس ديال l'entourage ديالي استعملوهم حتى هما وعاونوهم بزاف باش يوريو لوليداتهم كيفية التعامل مع المال، واللي هما Monopoly، اللي هو un jeu غني عن التعريف، اللي فيه الناس كيكونوا عندهم واحد المبلغ من المال، وهذاك المبلغ كيبقى غادي وكيشري به des propriétés، وهذوك les propriétés كيبدا يكريهم والفلوس كتبقى دايرة عنده. هذا من جهه. و le jeu الثاني هو La Bonne Paie، حتى هو هذاك تيوريك كيفاش ت gérer واحد le salaire، شنو هما les factures اللي خصك تخلص، شحال خصك تعطي la communauté، كيفاش خصك تعاون الناس اللي محتاجين. Donc هادو c'est deux jeux qui sont زوينين بزاف باش يعلموا الوليدات كيفاش يتعاملوا مع الفلوس. المرحلة الثالثة هي خصنا نعلموا وليداتنا شنو هي القيمة ديال الاشياء. يعني كل حاجة هذاك l'enfant بغاها خصو يعرف شنو هو القيمة ديالها ولا شنو هي la contrepartie ديالها. وهنا نعطيكم واحد l'exemple concret. مثلا بغيتو تمشيو ديروا les courses ديالكم، هذاك الطفل الا كان غيمشي معاك طلب منه انه يوجد la liste ديال les courses ديالو ويوجد هذاك الشيء اللي محتاج، ماشي داكشي اللي كيتشهى، باش يعرف انكم غادي تمشيو تشريو les besoins. Une fois sur place، وهنا غناخذ l'exemple ديال un hypermarché، l'enfant خليو ليه شوية ديال الحرية باش يمشي هو يختار هذوك les produits ديالو اللي دار في la liste. غير هما جوج الحويجات très importantes هنا في هذا l'exercice هذا. اولا غتعطيه la possibilité باش يشوف les prix. سولو سولو، قول ليه هذا ال produit بشحال ساوي، هذا بشحال ساوي، و شجعو باش يدير المقارنات ولا les comparatifs de prix، surtout باش يشوف هذا علاش غلا من هذا ولا هذا علاش قل من هذا. وغالبا هاد l'exercice باش يكون احسن هو الا كنتي داير ليه un budget total مثلا ديال les achats ديالو كاملين. مثلا غتقول له عندك 150 درهم ديال les achats، فاش يجي هو يبدا يشري يحسب، يدير un peu de calcul mental ويعرف راسو فين غادي، واش il est en dessous ولا فات le budget ديالو. ويقدر هذاك l'enfant في واحد الوقيته يجي عندك يقول لك ماما ولا بابا، راه فت هذاك مثلا هاد الشيء هذا اللي شريت، انت كنتي داير لي un budget مثلا ديال 50 درهم، mais انا لقيته ب 70 درهم، واش ناخذو ولا لا؟ هذيك الساعة الدور ديالك كأم ولا كأب انك تقول له لا ولدي، انا كنقول لك عندك un budget ديالك احترمو، يعني غتاخذ شي حاجة اللي داخله في ال budget ديالك. وهنا كنكونوا درنا جوج ديال les exercices مهمين. De un، كيعرف الطفل القيمة ديال كل حاجه، وتيعرف من جهة ثانية انه تيكون عنده واحد الميزانية خصو يحترمها. Et une fois à la maison، علاش لا قولي عطية l'exercice انه يدير le calcul ديال هذاك الشيء اللي شرا كامل بشحال طاح عليه، وي comparer مع ال budget initial اللي كنتي déjà داير معاه pour هادوك les achats. الا كان دار des achats inférieurs لداكشي اللي كنتو اتفقتو عليه، le budget اللي كنتي عاطيه، ça serait bien de le féliciter، de le récompenser. وهادوك فلوس، pourquoi pas تقول ليه هاد الفلوس on va les laisser de côté، نخبيوهم باش نديرو بهم un autre projet، و ce qui nous ramène au point suivant. والمرحلة الرابعة هي خص الوليد ولا البنيته يتعلم يخبي فلوسو et يدير بهم شي مشروع ولا شي حاجة اللي باغي يشريها. وهنا اول حاجة غادي نبغي نهضر عليها في هذه المرحلة هذه هي l'exercice de la tirelire. La tirelire، une majorité، on va dire، ديال وليدات المغاربة كلنا تربينا ب la tirelire. La tirelire حنا في الوقت ديالنا كانت plus دايرة بحال la jarre، بحال القلوشه، كنا كنعيطوا لها قلوشه مصاوبه بالطين وفيها واحد la fente، وكتبقى دير فيها الفلوس حتى ما كتبقى دير فلوس وكيرجعوا tellement كتعمر. À ce moment-là كنا كنهرسوها. وكنجبدو دوك الفلوس اللي فيها كنحسبوهم، c'était une joie. وهادوك الفلوس كدير بهم شي حاجة اللي كنتي باغي ديرها، soit تشري هذاك le jouet، soit غادي تخرج تاكلو في الزنقه، غتمشي ل un parc، peu importe. Mais هذاك la récompense اللي كتحس بها فاش تحل هذيك la tirelire، c'était intéressant. Aujourd'hui, la tirelire، je trouve que c'est un jeu et un exercice qui est très intéressant et je le conseille vivement à tous les parents انه يلعبوه مع l'enfant ديالهم. وهنا واحد النقطة مهمة اللي هي فاش الطفل غادي يبدا يدير هذاك l'épargne ديالو، خص من الافضل دائما l'épargne تلييه لواحد l'objectif، باش هذاك الطفل كيحاول يتخيل هذوك الفلوس اللي غادي يحبس راسو على شنو هو l'épargne. L'épargne هو كتحبس هذاك les dépenses في واحد الوقت وكت reporter هذاك la dépense لواحد le moment في ال futur. يعني l'enfant كتقول ليه voilà، هاد الفلوس حنا غنخبيوهم، d'accord، وغادي نحاولوا نكبروهم jour après jour، ولكن راه pour faire واحد الحاجة dans le futur. وهاد الحاجة تقدر تكون un vélo، هذاك les BD qu'il veut، هذاك التليفون qu'il veut acheter، هذيك la sortie le parc d'attractions qu'il veut. Donc il faut vraiment تشد l'enfant على قد عقلو وخدم معاه على هذاك l'objectif futur sur lequel vous allez travailler en épargnant petit à petit. وما نساوش ان les parents راه هما المدرسة الاولى ديال الطفل، وهما اللي كيخصهم يدوزوا الطفل ديالهم واحد 70 واحد 60 70% ديال هذاك الشيء les connaissances qu'il apprend. C'est vrai، المدرسة مزيانه كتعلمهم شي حويجات، ولكن la base راه في الدار كتخاد. وما نبقاوش نقولوا ديك الهضرة ديال الفلوس وسخ الدنيا والفلوس حشومه وما نهضروش على الفلوس قدام الدراري. Non، c'est une erreur. Les enfants، au bout d'un certain âge، يعني 7 سنين، 8 سنين، 9 سنين، خصهم يبداو يسمعوا يهضروا على الفلوس، خصهم يبداو يعرفوا هاد الحاجة شحال كتسوى، خصهم يعرفوا اننا خصنا نشري، عندنا projet في الدار باغي نشريو شي حاجه، combien ça coûte، يعرفوا l'opportunité cost، c'est-à-dire si jamais aujourd'hui on va غنشريو هاد القضية هادي، راه automatiquement ما غاديش نشريو واحد الحاجة واحدة اخرى. C'est très important. و finalement غادي نقول ان l'éducation financière ولا التربية المالية هي واحد le cadeau اللي غادي دير لولدك ولا لبنتك pour sa vie entière، ولا بالنسبة للحياة ديالو كامله، حيت هذاك skills ولا دوك المهارات اللي غادي تعلمو راه غادي ينفعوه في بزاف ديال les étapes في الحياة ديالو. بلا ما نوصيكم، لا عجبكم المحتوى ديال القناه، n'hésitez pas like and subscribe. نشوفكم قريب ان شاء الله، à bientôt.